شنو اللي صاير الآن يا شباب؟ شنو اللي صاير الآن؟ ليش هالقتال وليش هالتفجيرات؟ ليش هالصواريخ؟ ليش؟ يقول ها سيدنا والله كأنه ما عنده مشكلة كذا، ما أدري، مصالح بين دولة ودولة ومصالح بين أمريكا وبين كذا. أخي هاي المصالح صار هذا تضليل، واقعا هي مصالح لأشياء أخرى وقضايا أساسية. هاي من وين أفهمها أنا؟ أفهمها عندما أبحث عن جذور الصراع. الصراع بين مدرسة أهل البيت وبين المدارس الأخرى، بين اليهود وبين شيعة أهل البيت صلوات الله عليهم. لأن شيعة أهل البيت هي ليست مدرسة الأمويين أو مدرسة على أي حال الانبطاحيين، مدرسة مليئة بالقيم، مليئة بالمثل، مليئة بالعقائد اللي تمنع على أن يجتمع الحق مع الباطل في مكان واحد، والظلم لا يمكن أن ماذا؟ أن يسكت عنه. هذا يحتاج إلى وعي. فلا يحق للمؤمن اليوم أن يبتعد عن هذا الأمر ويقول بلي أنا ما يخصني وأنا ما لي دخل. شنو ما لك دخل؟ أنت ضمن الصراع.